کے ساتھ سے مجلس سے اضافہ والا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن جابر بن عبداللہ الانصاری عن فاطمة الزہراء علیہ السلام بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ قال سمعت فاطمة انها قالت دخل علی آبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ فی بعض ایامی فقال السلام علیک یا فاطمة فقلت علیہ السلام قال انی اجد فی بدنی زوفا فقلت له ان اوئذوک باللہ یا ابتہ من الزوف فقال یا فاطمة علیہ السلام ایتینی بالقصاء اليمانی انی فعزنی به فآتیته بالقصاء اليمانی فعزیته به وسرت ان ظهور الیہ وعیزا وجهه یتلا لو کان البدر روف اللیل تمامه وقماره فما قالت إلا ساعة وإذا به دليل حسن عليه السلام قد يا قرة عيني فثمرة وقوتي فقال يا أماه إني أشم عندك راية طيبة كأن راية تجدي رسول الله فقلت أنعم إن جدك تحت الكساء فقبل الحسن عليه السلام نحن الكساء فقال السلام عليك يا جد يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الله آتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال عليك السلام يا ولدي ويا صحبي هزوي قد أذنت لك في دخل مع تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذ بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرتين ويا ثمرتي فقال إلا يا أماه إنا أشم عندك راية طيبة كأنها رائحة تجدي رسول الله فقلت إن جدك أخاك تحت الكساء فدان الحسن عليه السلام نحن الكساء وقال السلام عليك يا جده السلام عليك يا من اختراه إلا أتعزن لي أن أدخل معكم ما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد أذنت لك في دخل معه تحت الكساء فقبل عندك ذلك أبو الحسن عليه السلام إلي بن أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقالت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبا كأنها راية أخي وابني أمي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الله فقلت نعم ها هو ماء ولا ديك تحت الكساء فأقبل عليه ونحن الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله
أذن لا إلى أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسيي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك في دخل علي تحت الكساء ثم آتيت نحو الكساء فقلت السلام عليك يا أبته رسول الله أذن لي أكون معكم تحت الكساء وعليكم السلام سلام يا بنتي ويا بسعتي قد أذنت لك في دخلت تحت الكساء فلما اجتمع لنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الله بطرف كساء وأو معي بيده اليمان إلا السماء وقال الله إنه هو لا اليا أهل بيتي وخاصتي وحامتي ولمهم لمه ودمهم دمه ولموني ويمالهم ويحزانهم أن رحبهم لمن رحبهم وسلام لمن سلمهم وعدو لمن آداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وإنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك على وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهركم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا مسكان سماواتي إني ما خلقت السماء مبينة ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدورا ولا بحر يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي من تحت الكساء فقال أزواج هم أهل بيت نبوة ومعدون الرسالة هم فاطمة وأبها وبالها وبنوها. فقال جبرائيل يا ربي آتذن لي أن أهبط إلا الأرض لأكون معهم سادسا. فقال الله نعم قد أذنت لك فهابت الأمين جبرائيل فقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأوك السلام يا حسك بالتحت والأكرم ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزيحة ولا فلكا يدورا ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم وما جبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تحزنوا لي يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إني نعم قد أذنت لك فادخل جبرائيل ما أنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى عليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
فقال علی علیہ السلام لآبی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ اخبرنی ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند اللہ فقال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وآلہ وسلام والذی بعثنی بالحق بنی واستفانی برسالتی نجی ما ذکری خبر نہ هذا فی محفل من محفل اہل الارض وفیہ جمیعا من شیعتنا وجمیعنا وفیہم مہموما الا فورج باللہ فہمہ ولا مخفى وما مخفوم الا وکشف اللہ غمہ ولا طلبی حجتی الا وقضى اللہ حجتہ فقال علی علیہ السلام اذا واللہ فزنا وسوئدنا وكذلك شیعتنا فزو وسوئدوا فی الدنیا والآخرت ورب الکعبہ صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام احباب سے گزارش ہے جتنے بندے بار تشریف فرماؤ وہ مجلس عزا آ جاؤ. صف عزا خالی ہے. مجلس کا باقاعدہ آغاز شروع ہو گیا ہے. تمام مومنین سے گزارش ہے جتنے بندے بار تشریف فرماؤ صف عزا تے آ جاؤ. صلوات پڑھو بآواز بلند سیدہ نجات.